انتم كتشوفوا بيتينيا غير في البو بيان سي لا فلوريزون كتكون زوينه و كان معلقه حتى في الحيوط. نتوما غادي تشوفوها شوفوها في الحيوط. دونك ها انتم كتشوفوا لي بو معلقين في الحيوط وعطاو ان ديكور اكسترا اوردينير فيها توت لي كولور فيولي بلان لو بيتينيا فيولي بلان كلشي الالوان فيها شي 4 ولا 5 د الالوان. وحنا اليوم في هاد الساعه فاش كان 500 مليون نو سوم لو 26 octobre. Ils vont résister, c'est une plante bisannuelle, il va résister jusqu'au 1er juillet, puis il faut la couper. وغادي تنوض عاود à partir du mois de mars. بون كتكون توجور dans l'état, surtout في المغرب كتكون دائما تقريبا لان الكليما بيرمي باش هاد البيتينيا سيرتو الا اعتنيتي بها. هي دابا بحرا غشتها جديده، وهادي غادي دير لي فلور في موا دو ديسمبر وفي جونفيي الا كانت لابري. هي درت هنا اون ميلونج افيك زينيا تاع زينيا و بيتينيا. بون هاد البلاصه اللي شفتو كانت من قبل، هاد البلاصه اللي شفتو كانت قبل فيها زينيا في البروميي بلون، وكاين لي كريزونتيم اللي هما دايرين لي بوطون في الدوزيام بلون في لو بلون اريير. هنا دابا اللي سميتو راه حيت زينيا من هنا في هاد لو بروميي بلون، حيت زينيا لانها صافي راه في الايام الاخيره ديالها عطاش داكشي اللي عطا الله وراه حيتها، ومن بعد ما جمعت منها زريعه ها هي بقاو كالك فلور غير خليتهم وحيت وخويت هاد البلاصه خويتها وخليت دابا لي كريزونتيم باش غادي يوليو يديروا لي بوطون ديالهم، يديروا لا فلور ديالهم. الحق كما قلت لكم لي كريزونتيم سي اون بلونت فيفاس كتبقى دائما في الارض، وحيت كتعطي لي فلور حتى سميتو تنقطعوها على الارض وغادي تنبت عاود دو نوفو، غادي تعاود دو نوفو يا انسي دو سويت، ولا تزلعها عاود لا موط ديالها تزلعها دير منهم بزاف. وهي كما قلت لكم سي اون فلور اللي ادوري بار لي فرونسي، لان تيديروها في القبور اللي تيديروها في القبور الاموات ديال فرنسا. الا مشيتو للقبور ديال فرنسا كتلقاو دي بو ديال كريزونتيم توت كولور. انا جبت كانوا عندي دو كولور لو بلون اي لو فيولي، مي لوريجين ديالو سي لو فيولي. لو بلون اي لو جون سا ايتي ترانسفورمي، ولكن منين جيت انا بقات عندي حتى مشى لو بلون مشى لو جون. ولكن بيانطو ان شاء الله غادي جو في امني عاود دي بلون ديال سميتو ديال فيهم البلون اي لو جون. دونك فاش كانوا لي زينيا في بروميي بلون ما كانش كيبان، ما كان لي كريزونتيم كانوا ديريير. عاد دابا جي اونلوفي زينيا بور بريباري لو سول لواحد لا بلونت اخرى اللي غادي تشوفوها من بعد. راه كانت راه وريتها لكم في الاخر في اليوتيوب، كانت هنا وكانت اكسترا، وكانت واحد لا بلون سبلونديد اكسترا اوردينير، احسن من بيتينيا، احسن من كلشي. ودابا هي اللي غادي نرد في هاد البلاصه اللي كتشوفوا، غادي نرد فيها هذيك لا بلونت. سي اون بلونت دي فامي دي بيتينيا، ولكن سا نا اوكين ريسومبلونس. وراني دارتها في لا بيبينيير. راه بدات كتنوض لي بتي بلون، وغادي يكونوا ريبيكي ابارتير دو موا دو فيفريي
باش يديروا ان تابي extraordinaire que vous allez voir une copie منها دابا نيت مورا هذا التعليق. وهذا كما قلت لكم لي كريزونتيم توجور. هانتوما لي كريزونتيم بداو كيديروا لي بوطون دابا يديروا لا فلور. سي بلان دو كريزونتيم في الاكستيريور. وحيت من بعد غادي حيت يكملوا لا فلور ديالهم في فان ديسمبر كنقطعهم من التحت وعاود كينوضوا دو نوفو. ولا بغيت ندير منهم بزاف جو دي في لا موط ولا غير لي برونش كنقطعهم وكندير لي دو تيير في الارض وكيطرطقوا. دونك سي فاسيل ا جيري. اذن بالعربيه هاد الكريزونتيم كيديروا تعطيو واحد النوار زوين. ومن بعد غادي تشوفوه غادي من بعد دون 15 جور سي تافدير دون ابري 1 نوفمبر 15 16 20 جوسكا بارتير دو 20. اليوم راه نو سوم لو 26 اكتوبر. دون 15 جور 20 جور غادي نرد لكم غادي ندير لكم ان اوتر فيديو باش تشوفوا هاد الكريزونتيم اللي شفتو دابا غادي تشوفوه اشنو غادي. دونك قلت لكم هاد الكريزونتيم هو داير لي بوطون. هاد الكريزونتيم دون 15 جور 20 جور ماكسيموم غادي نرد لكم لو ميم فيديو. غادي نصور لكم لو ميم فيديو حيت يكون اون فلور بهاد البيتينيا اللي في السماء بهاد سميتو. غادي تشوفوا سي سون دي فلور او فوري ا ميزور كتمشي لا سيزون. شاك فلور chaque plante fleurit في le moment ديالها le long de la saison, le long de l'année. Du 1er janvier jusqu'au 31 décembre, il y a toujours bon بحال اللي شفتو دابا بون كاين لي زويو دو دند مازال ils n'ont pas encore fleuri. Ils vont tenir jusqu'au 1er janvier, jusqu'au 15 janvier, jusqu'au fin janvier pour disparaître et apparaître de nouveau au mois de mai. هذا le cosmos راه البكري راه دار لا فلور. وهذا سي المازوزي ديالو هو مازال ما دارش لا فلور. الكوسموس توجور فوالا كتشوفوا هذا ديكور فانتاستيك. سي تري جولي. بون voyez le soleil, c'est le jardin il est ensoleillé. Puis il y a des camps aussi à l'ombre باش في l'ombre كندير فيه لي بلانت اللي ما كطالبش لو سوليي بزاف على بري ديال. ولي بلانت اللي كيطالبوا يكونوا على بري دي جيل. ولكن حنا في المغرب ما كاينش لو جيل اللي كيقتل بزاف هاد لي بلانت. مزيان شي باش ما كان. كما قلت لكم حيت الزينيه مليها دابا حتى هي الكومونس ا فييير. راه بديت نحيد الزريعه هادو مثلا. انت غادي نحيد هادي غادي نحيد كاع سميتو. وفوريو ميزور كطيب الزريعه غادي نحيدها. اي بي دون زان موا يعني ما غاديش تلقاو هاد الزينيه هنا. غادي نغرس فيها اوتر شوز اللي غادي يجيكم في الفيديو à partir du mois de février, mars, avril, jusqu'à juin, juillet, août. Et puis de nouveau, ce sont des plantes. Et au fur et à mesure كتمشي الوقت وانت كدير سميتو. دونك لو كوسموس هو من واحد اللي كيكون من à partir de mai ما كيدير لا فلور. فوالا كتشوفوا لو كوسموس ما كيدير لا فلور حتى سميتو. وكيدير اون هوتور دو il arrive à 1 متر 50 1 متر 60 à 2 متر. دونك ان شاء الله غادي تشوفوا غادي حيت يخرف هذا غادي نبلاصيه بواحد لا بلونط اخرى اكستراوردينير. كما قلت لكم انه هذيك البلاصه دابا غادي نحيد الزينيه وغادي نبريباري لو سول باش ندير فيها هاد لا فلور اللي كتشوفوا دابا. اون بيل فلور غادي نديرها ان ميلونج
الجول دو لو، جول دو لو، وغادي تكون سبلونديد. سيت اون فلور قليله فاش كدار، ولكن يعني ما كاينش بحالها. صافي دابا راه عندي زرعتها باش غتجيها ليطا دو جونيس، وكاينه عندي دابا سميتو سيت اون بلونت بيزانيول. راه حيت لا فلور ديال هادشي دابا راه مازال في الارض، مازال في الارض. غادي نردها. والسلام عليكم. وغادي ندير لكم الفيديو من بعد بانني راه رديت لا فلور. هي هذا كانت عندي نيت في البلاصه دابا فاش كاين الكوسموس، وكانت ميلونج مع الجمره. هي توت كولور فيها، ولا غرين وحده.